أرض الإباء نظمت سنة 1998. يا جمال الصبر عند الاغتمام يتجلى فيه بحر النور طامي. إنه القوة لكن طالما هو صبر النفس لا صبر انهزامي. لست أرضاه سلاما إن يكن فيه ذل أو عن الحق تعامي. إن ذاتي تعتريها ثورة وفؤادي لانتشار العدل ضامي. أصدر الآهات شعرا إن أنا جلت في أفق الحياة المترامي. أنا لا أشكو لنفسي مطلقا ما كذا دأبي ولا هذا كلامي. كيف يهدى خاطري والجرح في عامل أرض الإبا ما زال دامي. وهي إحساسي وشوقي والهوى وحنيني والتياعي وغرامي. ضمدي الجرح وظلي عاملا قلعة الأبطال في وجه اللئام. بلغت فيك الشجاعات المدى من رجال نهجوا النهج الإمامي. سلكوا درب الهدى في شغف عقدوا العزم إلى نيل المرامي. زعزعوا الأرض بأعداء الهدى أفهموا المحتل ما معنى الحمام. ثبتوا النصر ونالوا رتبة قد تسامت في العلا أي تسامي. ورووا أرض الهدى من دمهم أنبتته الأرض في الورد الخزامي. قطرات الدم كلا أصبحت برهما في صخرة التصميم نامي. هو للأهلين زهر وشذا وهو للمحتل شوك الانتقام. أيها التاريخ هذه عامل فروي عنها سيرة المجد العصامي. ثم لا تنسى تليد المجد إذ طالما كانت إبا النصل الحسام. عرف الدهر رباها دائما موئلا للحق موثوق الدعام. وهي أرض لا تبارى سؤددا ترث المجد عظاما عن عظامي. فصن اللهم هذه الأرض من طمع الباغي وشر الانقسام. كي ترى أنموذجا عنوانه كيف يسعى أي شعب للسلام. جمعتني بها علاقة حب انتهت إلى انفصال بعيد سفري إلى أمريكا. وبعد سنين حدث بيننا اتصال هاتفي سألتني خلاله عن قصيدة رويها حرف الظاء. وتساءلت ممازحة إن كنت أستطيع أن أنظم لها قصيدة رائية. فكانت هذه القصيدة اختبار. تساءلت الحبيبة إذ رأتني تكذ خواطر الأفكار كظا. أتقدر أن تغازلني بشعر على أن الروي يكون بالظا؟ طلبت الظاء قافية ولكن تلطف لا أريد الشعر فظا. تريد بذلك الأمر اختباري لتبهضني بعبء الظاء بهظا. ترى نسيت بأن الشعر يجري لدي مع الدمى نظما وحفظا. وأن الشعر عاطفة ووجد وليس الشعر قافية ولفظا. ألا يا مصدر الإبداع عندي فؤادا نابضا حبا ولحظا. على رغم الغياب المر إني حملت محبة وكظمت غيظا. وأرهقني من التحنان وجد أثار بأضلعي نارا تلظى. وظل هواك ينمو في فؤاد غداة نأيت عنه قد تشظى. وها قد عاد يسعفه رجاء بأن له بيوم الوصل حظا. نظمت إليك هذا الشعر حبا وعل لنا به نصحا ووعظا. غفلت مدى سنين عن حبيب وكنت ملكته لو كنت يقظى. ولكن حسبنا أنا كلينا بحب حبيبه ما زال يحظى.